تعهدت الفرقة الثانية مشاب ولاية القضارف بحماية الشريط الحدودي وتأمين الموسم الزراعي من أي اعتداءات من قبل عصابات الشفتة والميليشيات المسلحة في حدود المسؤولية الموكلة إليها. وقال قائد الفرقة الثانية مشاب لواء ركن محي الدين أحمد الهادي خلال تنفيذ وحدات الفرقة لطابور السير الطويل الذي امتد لمسافة تقدر ب60 كيلومتر إن المشروع يهدف لرفع الروح المعنوية للفرد المقاتل باعتباره العنصر الأهم في كسب المعركة، إضافة لكونه يزرع الثقة والاطمئنان وسط المواطنين وينقل لهم مدى جاهزية القوات المسلحة للدفاع عن أراضيهم وحماية ممتلكاتهم. وأشار إلى أن مشاركة كتيبة البنيان المرصوصة التابعة لقوات الدفاع الشعبي في طابور السير الطويل تعتبر بمثابة إعداد لها، وهي تتأهب لاستلام مهامها بجانب القوات المسلحة في حماية الموسم الزراعي وردع المتفلتين والساعين لزعزعة أمن واستقرار البلاد. للمشروع للعام التدريبي بمشروع طابور سير، وايضا استقبال لكتيبه البنيان المرصوصه التابعه للدفاع الشعبي اللي حتكون معانا ان شاء الله لعدد من الايام في قطاع المسؤوليه. طابور السير الهدف منه هو زرع الشغف العسكري وزرع الطمانينه في المواطن، وايضا ارسال رساله لاي عدو وارهابه ان شاء الله لما نشوف القوات، وبرضه تثبيت المواطن والشعور الطيب اللي بيجي نحو القوات المسلحه. ايضا نحن في هذا المشروع بنهدف لعده اهداف اخرى. نرسل رساله لكل اعداء السلام انه القوات المسلحه جاهزه، والقوات المسلحه يعني قابضه على الزناد، والقوات المسلحه امينه على امن المواطن وامن هذا الوطن العزيز.